الاهلي يخسر من الترجي التونسي 1-0 في رادس بسبب الحكم عيسى سيسي وضربة جزاء مشكوك فيها جدا. وكمان الحكم ده حكم لنا ماتش ايجي النوار في دور ال 32 وطرد جريديشار في الدقيقة 15 من الشوط الاول. كل ظلم. وكمان الحكم ده الاهلي قدم فيه شكوى وللاسف رجع النهارده يحكم لنا ماتش الترجي التونسي. شيء غريب جدا جدا. تعالى اقول لكم على الحقيقه، مش اي حد يقولها لك، على طبيعتنا دون اي تكلف. اخوكم هيثم كارو السينمائي. صلوا على نبي محمد صلى الله عليه وسلم. لو عجبك الفيديو دوس لايك، والله مش هتخسر اي شيء. واصحابنا اللي في التيك توك يخش على اللينك بتاع اليوتيوب ويشاركوا معانا في قناه اليوتيوب. وكمان اليوتيوب قال ان الاشتراك في القناه مجانا، ولو حبيت الخير لغيرك بامر الله خير هيجي لك كده كده. النادي الاهلي النهارده يعني اتغلب من الترجي التونسي يعني في رادس 1-0 في ماتش. يعني انا كنت شايف ان الاهلي ليه الغلبه فيه والاستحواذ وتحولات هجوميه وانتشار في الملعب كله واللامركزيه من بعض اللعيبه. والاهلي كان مستحوذ على فكره وكان ماسك الكوره وضيع فرص زي الترجي التونسي بالظبط ما ضيع. والاهلي يعني يسرب كان بيلعب بخطه 4-4-2، كان بيخلي بن شرقي ناحيه اليمين وبيخش كده من ناحيه اليمين للعمق كسترايكر ويرجع تاني يرد ناحيه اليمين، ومعاه ناحيه الشمال الجبهه اليسرى اللي هو تريزيجيه، ومخلي 8 امام عاشور وزيزو ان هم يخشوا من العمق كده كانهم سترايكر ساعات. فكان عامل لا مركزيه. الخطه كانت مختلفه شويه. وكمان يعني مصطفى شوبير، شابوه مصطفى شوبير، لانه صد يعني اكتر من هجمه علينا. في الدقيقه 11 كان انفراد وصدها ما شاء الله عليه، والدقيقه 44 برضه يعني كان انفراد والمهاجم غمزها برجليه غمزه حلوه يصدها مصطفى شوبير بالذكاء منه. وطبعا الاهلي برضه ضيع. يعني عندك الدقيقه 20 تريزيجيه يعني من على حدود ال 18 يعملها ار2 او شوطه قويه متلولوه كده شويه يصدها لحارس المرمى. وبرضه الهجمات الشوط الثاني تتوالى من ناحيتين. يعني دي 64 انا فاكر كويس كان في هجمه مزدوجه للنادي الاهلي. يعني بن شرقي من على حدود 18 يشوط شوطه صاروخيه يصدها للجون. يعني يصدها ترجع لزيزو ناحيه الكورنر يعمل كروس حلو قوي على دماغ امام عاشور بجنب بدماغه للاسف يصدها الجون. وبعدها يعني ساعة الرياح بما لا تشتهي السفن في الدقيقة 71 بتتحسب ضربة جزاء على النادي الأهلي مشكوك في صحتها جدا على محمد هاني. يعني محمد هاني كان عنده إنذار، لو هو دي فعلا لمسة يد كان المفروض الحكم يطرده، يبقى كده واخد إنذارين ويطرد، لكن هو ما عملش كده عشان هو الحكم كان عايز ضربة جزاء وخلاص للترجي. فيعني انا زعلان طبعا، وكلنا كاهلاويه كنا طمعانين في الماتش ان احنا ممكن كنا نغلب 1-0 بسبب اداء الاهلي الرجولي. ويعني يسرب يعني تغيراته كانت متاخره قوي في الدقيقه، بدايه من الدقيقه 78 راح ينزل طاهر محمد طاهر وحسين الشحات، اكيد ما لحقوش طبعا يعملوا اي حاجه. ولكن ان شاء الله ماتش العوده للاهلي